مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجنا الساخر مزبلة التاريخ. الناس اليوم كتشكى من انتشار المحتوى الفارغ والتافه على الانترنت. انك تميخل دابا في طارو ديال الزبل حرفيا ولا انقى من انك تنافيكي في التيك توك ولا اليوتيوب ديال المغرب. معنا اليوم احد البعارة الالكترونيين اللي ولا ايقونة التفاهة في التيك توك المغربي، خرج على بزاف ديال الاسر، رائد في مجال الزندقة ومن الصنفة لتحت، الشيخة مولينيكس. امال، كيف لاباس؟ واش حفظتي على شي سلك عريان ديال الضوء؟ لا، غير هذاك هو اسلوبي، كنشطح. ماذا أقول؟ ماذا أقول؟ وأي شيء يقال؟ طيب، السؤال الاول، علاش مولينيكس؟ شديت الدسارة وقلدت الترابيه مع شوية ديال العياقه وبزاف ديال وضربتهم في المولينكس وانا نخرج انا. في الحلقة القادمة غادي نستضيفوا واحد الرقاص حتى هو، لكن عنده شطحات من نوع آخر. غادي نستضيفوا المحقق مراد صاحب شعار لقعة سرح، اللي غادي يشاركنا بعضا من تحقيقاته المثيرة حول البنية السرية اللي باغية تقلب البلاد.